هلا عمو. انا اعرفكم تاخذون راحتكم وتسولفون. من رخصتك بابا، انا راح اروح للكافتريا. براحتك بنتي. شلونك وائل؟ شوف ابني، كل انسان عنده ذكريات بناس يحتز بيهم، سواء من الاموات الله يرحمهم او من العايشين. يعني انا وياك نتشابه، عندنا ذكريات من الماضي، ذكرياتك بابوك وذكرياتي بام ياسمين. شوف هاي صورة من؟ خالة كواكب الله يرحمها. الله يرحمها، باقي بقلبي لحد هاي الساعة، واللي بقلبه حبيب مفقود ما اعتقد يجي حبيب يحل محله.